السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم؟ عاملين ايه؟ اتمنى تكونوا بخير. معاكم قناتي يوميات المساجدة. احنا فين كده النهاردة؟ فين جولتنا؟ احنا كده في كارفور الهانوفيل او اليكس سيتي سنتر مول الهانوفيل، في محل الاستاذ في الدور الارضي. هنشوف التصفيات الصيفي. احنا متعودين نصور هنا على طول، نبتدي كده بالتصفيات الصيفي. بصوا هنا، ده كده عرض اي 3 قطع ب150، يعني القطعة هتبقى ب50 جنيه. بس كده اي قطعة كده من هنا التلاتة ب150، يعني القطعة تبقى عاملة معانا 50 جنيه. بس كده الوان كده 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 الوانها كده كده برضو. تيشرتات، بنطلونات، سويت شيرت بس، اشكال والوان اي 3 قطع 150 جنيه. ده كده برضو بصوا زي شميز كده، صور هيك بس كده، سويت شيرت كده يجي بقى كده لبقية العروض. بصوا اي حاجة كده شايفين، ده كده، ده كده ميني دريس مقاسات كبيرة اللي هي البيك سايز، عامل 100 جنيه. ده كده شكل، ده شكل، ده شكل كده برضو اللي هو التايجر، ده كده عامل 100 جنيه، مقاسات كبيرة اللي هي البيك سايز كده برضو. ده شميس كبير، بصوا قد ايه، ده كده عامل 100 جنيه برضو، مقاسات كبيرة كده كده. طب الجاكيت الجينز اللونين ده عامل كام؟ 100 200. بصوا ده كده جديد برضو، ده كده عامل 200 جنيه. بصوا كده حاجة كده برضو 100 100، ده كده 75، ده كده 150 كده، ده كده برضو 150. طب والتيشيرتات اللي فوق دي عامله كام؟ 75. والشيميز المقلم ده برضو كده، بصوا كده الشيميز ده كده 75، الوانه كلها ورا كده برضو 50 كده. بقى دي دريسات كده عامله 75، بس كده ادي الوانها 75. التايجر ده كده عامل 125 كده برضو 125، ادي الوانهم. بس برضو الكحلي ده كده كده، ده برضو كده 125، هيجي وراه كده بألوانه برضو. بص اللون ده حلو قوي، كافيه ده، وده اللون الأحمر 125، لكن ده كده عامل 100 جنيه. بصوا ده بالكابتشو بتاعه عامل 100 جنيه كده. بصوا ده كده دريس او فستان، ده عليه عرض عامل 25 جنيه، يعني متخيلين الاسعار كده هنا 25 جنيه، يعني مش هيجي القماش بتاعه والتفصيله بتاعته، بس المتاح منه، لان ده كان عرض ويتشال بصراحه، المتاح منه اللونين دول بس، دول اللي موجودين منه.
متخيلين كده ده كده 25 جنيه. بس اللون برضو ده هاجي كده، ده كده 25 جنيه، يعني مش كمان التفصيلة بتاعته ولا القماش بتاعه كده 25 جنيه. ده كده شميز عامل 85 بألوانه اللي هو القصير في الأسود والأبيض كده. ده كده سويت شيرت عامل 125، ده كده الأسود في أبيض، وده لون تاني كده منه أبيض، التشكيلة بتاعته بس اللي سودا، لكن ده نص ونص كده عامل 125. بصوا بقى البنطلونات اللي فوق دي كده عليها عرض الاتنين في 150 كده، لكن ده كده عامل 150 جنيه، لكن ده اللي عليه العرض الاتنين ب 150 كده، يعني الواحد ب 75 جنيه، هي بلاش بصراحة. بصوا بقى ده كده عجبني قوي اللي هو اللونين اللي طالع، بس ده جينز. بصوا كمان التبتات الليلة دي كده، ده عامل 195. هو اللون ده بس اللي متاح؟ هو اصلا كان نازل اللون ده، هو نازل اللون ده الابيض في اسود، بس انا جديده ان انا اشوفه جينز بصراحه. نيجي بقى لعروض الشتاء، ده ميني دريس 325. بصوا طويل قد ايه، بصوا دي كده برضو جيبات جينز 125 بألوانها كلها اللي ورا دي كده. ودي البنطلونات اللي قلنا عليها، في اللي ب 150 وفي اللي هو عليه العرض الاثنين ب 150. في حاجه زي كده بقى 100 جنيه، تصفيات صيفي. اللي جنبه والاسود ده ب 75، يعني ده كده 100، ده 100، ده كده 75. بص الاسود ده برضو شيك قوي. طب الشتوي اللي هناك ده 135، 125 ده ميني دريس ده صح؟ 125 بيوشيك في اللبس قوي برضو. في الوان منه ده طيب؟ اولاني والمسترد وفي المسترد، يبقى كده الكشمير والمسترد. بصوا كده برضو بيبقى شيك قوي في اللبس بصراحة. كده بقى نبقى وريناكم تصفيات الصيفي. اللي بادئه عندنا من 25 جنيه، الدرس ده كده 25 جنيه، والعرض اللي قلنا عليه اللي هي اي 3 قطع ب 150، يعني القطعه ب 50 جنيه. وعرض البنطلونات 2 بنطلون ب 150 جنيه. اتمنى الجوله تعجبكم، سيبكم في حفظ الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.